ازيكم؟ النهارده عملت مشروب حلو جدا جدا يقوي المناعه بتاعتنا. انا مسميه مشروب مقوي السلامه او مشروب السلامه. حلو جدا، بيتشرب مرتين في اليوم. يلا بينا ندخل جوه الفيديو بسرعه نشوف مكوناته ايه واتعمل ازاي. يلا بينا. لو الفيديو عجبك شيريه ناس كتير جدا جدا عشان الكل يستفاد من الوصفه بتاعتنا. لازم نقوي المناعه بتاعتنا الايام دي، مهم جدا جدا. ربنا يحفظنا ويحفظكم ويحفظ كل الناس يا رب وتعدي على خير. يلا بينا بسرعه ندخل جوه الفيديو. ما تنسوش اللايك والشير لكل حبايبكم، وقولوا لي في الكومنتات رايكم ايه، وان شاء الله الوصفه تعجبكم. يلا بينا ندخل جوه الفيديو نشوف المشروب بتاعنا اتعمل ازاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعمل مشروب السلامه. هنعمل وصفه حلوه جدا جدا، انا مسميها مشروب السلامه لان هو يعني يديكي مناعه ويحافظ عليكي ان انتي او على اولادك. كل اسره تعمله. حلو جدا، بيدي مناعه وليه فوائد كتير هنقولها مع بعض دلوقتي. وان شاء الله ان شاء الله يحفظنا من اي شر وربنا يعديها على خير. مشروب السلامه بتاعي النهارده مكون من برتقانه وليمونه وجنزبيل فريش وعسل وكركم. وهنشوف النهارده هنعمل ايه مع بعض. يلا بينا نقول بسم الله ونشوف هنعمل ايه. انا هقطع البرتقانه وهقطع الليمونه وهوريكم هنعمل ايه مع بعض. خليكم معايا. المشروب بتاعنا النهارده مفيد جدا وليه فوائد كتيره ومقاوم للفيروسات والامراض. حلو جدا ومفيد، وان شاء الله ان شاء الله نقدر نتغلب بيه على اي حاجه. بيتشرب كل يوم ازاي هقول لكم، هنعرف كل حاجه مع بعض. خليكم معايا كملوا معايا الفيديو. ما تنسيش لو اول مره تشرفيني وتشوفي قناتي قناه ام حسن، شرفيني واعملي سبسكرايب او اشتراك. دوسي على الزرار الاحمر وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل فيديو جديد انزله. يلا بينا نقول بسم الله. ولو الفيديو عجبك شيريه لكل اصحابك وكل حبايبك عشان الناس كلها تستفاد من الوصفه بتاعتنا النهارده. وخليكم معايا. هقطع الليمونه بتاعتي بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتوا شايفين كده. بسم الله. بالظبط كده. لو شفتي بذره شيليها. ادي الليمونه بتاعتنا اتقطعت. اقطع برضو البرتقانه. بسم الله. تمام، شايفين طريقة التقطيع. عايزة تقطعيه اصغر من كده قطعي. تمام. هكمل بقى انا النص التاني ده وهقطع الجنزبيل بتاعي حتت صغيرة خالص اللي هو ده جنزبيل فريش، وهوريكم هنعمل ايه. جنزبيل اهو. خلصت الليمون والبرتقان وادي الجنزبيل هقطعه على قد ما اقدر حتت صغيرة قوي قوي. جنزبيل مهم جدا، كل حاجة وليها فوائدها. البرتقان فيتامين سي هو والليمون وبيقوي المناعة. والعسل والكركم، الكركم مضاد للالتهابات، والعسل طبعا للكحة، والجنزبيل للسعال والكحة. كل الحاجات دي مفيدة جدا جدا. احنا بنجمعها مع بعض عشان تديكي مناعة وتحافظ عليكي في نفس الوقت. لو عندك كحة عندك برد، مشروب مهم جدا مشروب السلامة. ان شاء الله ربنا يحفظنا ويحفظكم كلكم. هجيب بقى بولة. بصوا هنا الليمون والجنزبيل والبرتقان. اعملي الكمية دي برتقانة وليمونة وحتة جنزبيل صغيرة. كل ما تخلص اعملي كل يوم، وهوريكي تحطيها في البرطمان وفي التلاجة او كل يومين، مش اكتر من كده. هحط دلوقتي بقى معلقة كركم صغيرة. الكركم مضاد للالتهابات، حلو جدا. وهنحط كمان عسل. بسم الله الرحمن الرحيم.
الخلطة بتاعتنا حلو جدا جدا جدا، مشروب حلو. هقول لكم ازاي تستخدموه دلوقتي كل يوم، كل واحد كده انت وولادك مرتين كل يوم، حلو جدا. يعني هتحطي عليهم مثلا معلقتين كبار عسل. تمام كده. هجيب بقى معلقة عشان نقلب الكلام ده كله مع بعض وهوريكم هنعمل فيه ايه تاني. هقلب بقى المكونات بتاعتنا الجبارة دي كلها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا سبحان الله، حاجات كده يعني ربنا مديهالنا احلى من الدواء. نقلبيهم كويس قوي مع بعض. هقول المكونات تاني: ليمونه وبرتقانه، معلقه صغيره كركم، معلقتين كبار عسل، وتقلبيهم كويس. هتقطعيهم كده وتقلبيهم كويس. هنشرب كل يوم مرتين مشروب السلامه. انا مسميه مشروب السلامه لانه ضد الفيروسات وفيروس كورونا، وضد بيقوي المناعه ويضيع الكحه ويضيع البرد وكل حاجه. يعني اصلا لو عندك كحه ان شاء الله بالاستمرار عليه تضيع، والبرد، وبيقوي المناعه، كل حاجه. يعني بصراحه حلو قوي. يعني بقالنا اسبوع ماشيين عليه وما شاء الله جميل جدا، وربنا يحفظنا ويحفظكم كلكم. تمام، خليكم معايا بقى نشوف هنشربه ازاي. بصوا انا فضيته بقى في برطمان عشان نحفظه في التلاجة. بصوا يعني ده برطمان عسل كبير، عملت لنا البرتقانه والليمونه، عاملين لنا كميه تقضينا. هناخد بقى دلوقتي معلقه، طبعا احنا قلبناه كويس جدا. بسم الله. معلقه بقى من البرتقان والليمون. بصوا كله خارج مع بعضه ومتقلب كله تمام. معلقه كبيره اهي. تمام. وهنصب عليه ميه سخنه. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام كده. هنشرب كل يوم مرتين، مره الصبح ومره بالليل. احنا ولادنا في بيتنا. شيروا الفيديو على قد ما تقدروا عشان الكل يستفاد. الوصفه دي حلوه جدا جدا، وبقالي اسبوع ماشيه عليها. حلوه قوي قوي، بتضيع الكحه وبتضيع البرد وبتدي مناعه. الحمد لله بفضل الله. يعني سبحان الله، ربنا مدينا حاجات جميله نقدر نستغلها وتبقى شفا لينا. اتمنى الوصفه النهارده تكون عجبتكم، وربنا يحفظنا ويحفظكم يا رب، ويعدي الفتره دي على خير. اعملوها ما تكسلوش، حلوه جدا جدا. دلوقتي احنا كل المسؤوليه في ايدينا، الامهات في البيوت على قد ما بنقدر بنحاول نعمل اي حاجه ان احنا نحافظ على بيتنا وعيالنا، وربنا يسترها يا رب. جربوا المشروب هيعجبكم ان شاء الله، وطعمه حلو ومش محتاج ان انت تحللي، ان العسل بيديله طعم حلو جدا ومفيد. هستنى تقولوا لي رايكم ايه في الكومنتات، وعايزاكم تجربوا الوصفه وتقولوا لي وشيروا الفيديو على قد ما تقدروا يا جماعه. وصفه ممتازه. ما تنسوش اللايك والشير وتشتركوا في قناتي، وربنا يحفظنا ويحفظكم. امين يا رب العالمين.